سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. اليوم تعلم الرسم اليوم الآن تعلم الرسم بضربات سهلة وبسيطة بالفرشاة وبالألوان. هنطبطب على اللوحة اللي أمامنا دي طبطبة. كان حد بيشاهد اللوحة دي وأنا برسمها وقال لي بنفس اللفظ: أنت بتطبطب على اللوحة بالفرشاة بدرجات الألوان، وهنبدأ نطبطب على مساحات اللوحة هنا وهنا، وبالطبطبة دي بتظهر معانا الملامح. تابعوا معايا لحظة بلحظة. شوفوا شاهد درجات السماء الأول وإحنا بنعملها، وكيفية توزيع الألوان ودمجها بهذا الشكل السريع. وبيساعدنا على الكلام ده تحضير الألوان مسبقا في العلب اللي أمامنا اللي شايفينها دي. بناخد من العلب مباشر، ما بنضيعش وقت في تدريب وخلط الألوان، وده بيسهل علينا المهمة من ناحية، ومن ناحية أخرى بيساعدنا في دمج الألوان بشكل سهل وسريع قبل أن تجف الألوان. الألوان المستعملة معانا اليوم ألوان أكريليك، ألوان مائية، ألوان عادية جدا بتستعمل في أعمال النقاشة ودهانات الحوائط، ألوان البلاستيك، ودي اللي بنستعملها معانا. صبغات ميدو أو باروموكات أو جي ال سي أو أي صبغات، كلها ألوان رائعة وبتدينا النتيجة زي ما احنا عايزين. أهم شيء كيفية استعمال هذه الألوان. في الحقيقة هي دي الألوان اللي أنا بستعملها، ألوان مش مكلفة وموجودة ومتوفرة عند بائع الخامات بالنسبة لأعمال النجاشة ودهانات الحوائط. والأبيض المستعمل أبيض صيبس 2000 بلاستيك، أبيض نصف لامع. والصبغات اللي هي معروفة بألوانها، بستخدم أنا الألوان الأساسية الأصفر والأحمر والأزرق، ومعايا الأبيض. وبهذه الألوان بنطلع كل الدرجات اللي معانا دي وبنحضرها ونجهزها بشكل مسبق وبكميات في هذه العلب، ونبدأ نأخذ من هذه الألوان ونضع ونطبطب على اللوحة اللي أمامنا جزء بجزء، وكل جزء فيه درجات لونية معينة بنضع فيها هذه الدرجات ونطبطب شيئا فشيئا، وبنضرب شيئا فشيئا هكذا في كل جزئية على اللوحة. رسمنا السماء والمية بألوانها المتداخلة كما رأينا. نبدأ نرسم الأشياء والعناصر الموجودة في المنظر. واللي أنا برسمه الآن ده مبنى قديم مهجور، كان سوق للسمك في بحيرة البرولس. المكان ده في بلدي، مكان حقيقي موجود بالفعل، معلم من معالم البلد المشهورة. أصبح الآن مزار سياحي بيتردد عليه الناس في قرية الشخلوبة التابعة لمركز سيدي سالم محافظة كفر الشيخ، جمهورية مصر العربية. وطبعا في المنطقة أماكن مشهورة كتير. الشخلوبة دي بجوار دمرو، هذه المدينة الرائعة العالمية. وفي الطريق إلى الشخلوبة يعني القواسم العربية التي يعني تقع بالقرب من منطقة مهمة جدا، جدلة والصيادين. جدلة والصيادين دول اللي هم غرب الحدادي والطرمبات، وبتقع في المنطقة الشرقية
بالنسبة للشراقوة القبلية والبحرية. وهذه الأماكن وجملة هذه البقع تحتل مكان من أروع أماكن العالم على الإطلاق على شاطئ البحر المتوسط الذي يفصلها عن القارة الأوروبية. يعني لو صندوق كبير شوية وفي البحر المتوسط فركة كعب تكون في أوروبا. بس طبعا لازم يكون معاك قصف قوي ويكون معاك أكتر من قصف عشان لو انكسر. سيبك من البوصل الجداوي لأن ده طبعا البحر المتوسط مش البحير. المهم خلينا في موضوعنا. دي فقط كانت نبذة سريعة عن المكان. هذا المكان مكان حقيقي وموجود على الكرة الأرضية. المكان ده مرسوم بتفاصيله بدون أي تدخل أو بدون أي تأليف. النوافذ والشبابيك دي بالظبط زي ما هي موجودة، والأبواب وكذلك الأشجار اللي هنرسمها هي بالفعل موجودة بهذه التفاصيل التي سنراها بإذن الله تعالى. المبنى قديم أثرت فيه عوامل التعرية. شاهد معي كيفية إنشاء هذه التفاصيل. رسمنا البيت وهنبدأ نرسم الأرضية، أرضية الجزيرة الصغيرة. هذه الأرضية التي سننشئ عليها ونرسم عليها الأشجار. باللون البني، وبندي اللون المبدئي لهذه الأرضية. لنضع بعد ذلك التفاصيل بضربات سريعة جدا كما سنرى ونشاهد بإذن الله. ولاحظ معايا هذه اللمسة المهمة. الجزئية اللي على الشمال في البيت، أيوة الجزئية دي، الجزء ده المفروض فارغ، والعمود عمود البيت لوحده في الشمال كده، والجزئية دي فاضية بالشكل ده. بهذه الضربة البسيطة ظهرت هذه الجزئية وكأنها فارغة. مساحة المياه بعد أن ملأناها باللون المبدئي بدأنا في وضع التفاصيل والملامح. ضربات الإضاءة بعرض الفرشاة بهذا الشكل الذي نراه بنظهر اهتزازات وأمواج المياه البعيدة. دي من المناظر اللي أنا مرتبط فيها بملامح وتفاصيل معينة أمامنا، مرتبط بهذه التفاصيل كي أظهر هذا المعلم كما يراه الرائي في الحقيقة. ألوان البيت وحتى التأثيرات، عوامل التعرية في الحوائط والجدران دي بتنقل كما هي، وحتى السماء وألوان المنظر. وهذا الوقت وقت الغروب. كل هذه التفاصيل ليست فيها تأليف من عندي، ولكن هي بالفعل بتنقل كما رأيت هذا المشهد. الآن بنرسم انعكاسات الأشياء في المياه، انعكاسات الأشجار اللي لسه هتترسم، وانعكاسات البيت بتظهر بهذا الشكل في المياه المهتزة. ضربت بعرض الفرشاة لتكون النتيجة في النهاية كما نشاهد الآن وسنشاهد. سوف نضع إضاءات أكثر وظلال أعلى في بعض الأماكن كي يحدث البريق ولمعة المياه، ويظهر هذا بشكل رائع أكثر عندما نضع جسور الظل الفاصلة بين الأرض أو الجزيرة وبين المياه. بنضع الآن إضاءة سريعة في مسطح الجزيرة أمام البيت أو أمام المبنى، هذا المبنى القديم. هذه إضاءة. والآن سنضع ظل أكثر بهذا الشكل في بعض الأماكن.
هذه هي الملامح وهذه هي التفاصيل التي نتحدث عنها. بنعطي لون مبدئي، ثم بعد ذلك نضع التفاصيل. التفاصيل تظهر بألوان الإضاءة وألوان الظل، ظل أكتر وأكبر من اللون المبدئي، وإضاءة أكتر في بعض الأماكن تظهر الملامح. والآن نبدأ في رسم الشجر كما هو. الشجرة المائلة ترسم كما هي بنفس الملامح التي نراها، والشجرة العمودية ترسم كما هي، ومكان النخل في مكانه، وحتى الأوراق وكتلة الأوراق في الأعلى هتترسم بمساحتها الموجودة في الحقيقة. هذه الفروع. أما الأغصان فهنبدأ الأغصان بلون الظل، ولون الظل هنا زيتي بني زيتي، لأنه طبعا متأثر بأجواء المنظر، الغروب، وقت الغروب. طبعا في أشجار هتكون، أو فروع الأشجار وجذوع الأشجار لسه هتترسم، هتكون شايلة هذه الأغصان. أنا برسم الأغصان وبملأ المساحات اللي أنا شايفها في الحقيقة، في مساحات في أماكن معينة بنملأ هذه المساحات، مساحات الأغصان، وسريعا هندي الفروع والبقية الأشجار اللي هتكون شايلة هذه الأغصان. ولاحظ معايا اللون الزيتي أو البني الزيتي، لون لائق جدا على هذه الأجواء، وهو ده اللون أصلا اللي في الحقيقة كما قلنا. مفيش تأليف، مش برسم حاجة من عندي، أنا برسم من شكل أمامي، شكل حقيقي وواقعي. هنا نرسم سيقان الأشجار. هاتين الشجرتين المتداخلتين، وهذا الفرع بهذا الشكل كما نراه تماما، والفروع الصغيرة في الأعلى. وهنا هتكون شجرة وجنبها نخلتين تقريبا، يعني مجموعة أشجار صغيرة، وفي هذه الجزئية نخلتين أيضا، هنشوف بنرسمهم ازاي. وهنا اندماج أوراق النخل بأوراق الأشجار في هذه الجزئية بهذا الشكل. وخد بالك معايا، بعد ما ادينا المساحة بشكل مبدئي، مساحة الأوراق بشكل مبدئي، نبدأ في الأطراف ندي الملامح والتفاصيل الأدق. واحنا بنملأ المساحات ما نفكرش في التفاصيل، املأ المساحات بشكل مبدئي، والتفاصيل بعد ما بتملأ المساحات. وده في كل المساحات وفي كل العناصر اللي أمامنا.
بندي الألوان بشكل مبدئي، وبعد كده التفاصيل بالراحة في كل جزئية بنظهرها شيئا فشيئا. أصدقائي الكرام في كل مكان، بفكركم بالإعجاب دعما لهذه القناة. أدائها ضعيف جدا جدا، مجهود كبير بيبذل، مجهود مادي ومعنوي، يحتاج لدعمكم كي نستمر. شكرا جزيلا لكم وبارك الله فيكم أصدقائي الكرام. وتعالوا نقترب بالكاميرا ونرى بعض التفاصيل النهائية، وضع بعض الأضواء وبعض الفروع الدقيقة. شاهدوا معايا كيفية رسم هذه الأشياء. وفي ختام رحلتنا دعواتي للجميع بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين. اللهم لا تجعل عيشنا كدا وصب علينا الخير صبا. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والسلم والسلام. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نذل أو نذل أو نجهل أو يجهل علينا أو نقترف سوءا أو نجره إلى أحد من خلقك. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا برحمتك يا أرحم الراحمين. وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.